شو هالمصيبة؟ غلطة كبيرة. أنا عن جد بنت سخيفة وما بفهم، دمرت حياتي. ليش هيك؟ غلطتي كبيرة كتير. ليش؟ ليش؟ كافيا، ليكي قد ما حاولتي يا بنتي ما رح تقدري تخبي الحقيقة. أنا بعرف كل شيء. أنت كنتي عم تبكي؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.